عليكم. كنتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا مزيانين وتمام الصحه والعافيه. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم مركز ديال الحامض اولا ديال الليمون. كيجي منعش، ما تشبعوش منه ان شاء الله، كيبرد عليكم في هذه الحراره، فكيجي حسن من المناضه بطريقه سهله ومبسطه. وكنحتاجو ان شاء الله في المقادير. فهنايا بسم الله على بركه الله. فكنحتاج اولا واحد 2 كيلو هنايا ديال الليمون اولا ديال الحامض ديال العصير ماشي ديال الترقاد. وهنايا كنحتاجو نصف الكميه ديال السكر، يعني احتاجيت 2 كيلو ديال، عندي 2 كيلو ديال الحامض، كنحتاج كيلو ديال السكر. المهم هنايا انا كنقش شويه، يعني مثلا نستعمل 2 كيلو ديال الحامض كنستعمل ما بين 800 حتى 900 غرام ديال السكر باش كتجي حلاوه ملي هي معتدله. وندوزو ان شاء الله نبداو الوصفه ديالنا. فانا غنجيب حكاكه غير هاد الرقيقه صافي، وغادي نبقى نحكي ديك القشره الصفراء، ما توصلوش حتى القشره البيضاء باش ما كتكونش، ما كتعطيكمش ديك المروره. كما كتشوفوا غير ديك القشره الفوقانيه. وصافي كنبقى كنستمر هكا حتى كنحك يعني ديك الكميه كامله اللي عندي. انا من بعد ما انتهيت فكنفرغها في واحد الاناء. ففي هذه القضيه يعني خاصكم تنتبهوا مزيان ما ديروش ديك القشره البيضاء. وصافي غادي نفرغ عليها السكر. تقدروا تستعملوا يعني كيلو كامل، لان يعني القاعده انكم مثلا 2 كيلو كديروا لها كيلو، يعني النص ديالها كامل السكر. كلا بغيتو تنقصوا شي شويه ما فيها باس. صافي نبقى نخلط ديك قشور ديال الحامض مع السكر، وغادي ندوز باش غادي نأسر الحامض ديالي. صافي هنايا غادي نبقى نقطع الحامض وغادي نبدا نأسر فيه. فمنين كنحضروا هذا المركز فهو كينقص علينا يعني الخدمه هكا. كتوجدوه في واحد المره تقدروا توجدوا حتى 3 كيلو 4 كيلو حتى 6 كيلو ديال الليمون. كينقص عليكم الخدمه وكتلقاوه واجد معكم، وراه كيبقى المذاق هو يعني ما كيتبدلش. صافي هنايا حتى القشور ديال الليمون تقدروا طيبوهم في واحد شويه د الماء حتى كيطيبوا هكا مزيان، تقريبا واحد 20 دقيقه، وكتطحنوهم وكتستعملوهم مع الصابون ديال الماعن. راه يعني كيعطيو واحد الريحه زوينه بزاف، وراه معروف بان الليمون حتى هو راه مطهر. فيعني الا بغيتو تقدروا تخدموهم حتى هما، ما ترميوهمش غير هكاك. وصافي انا غادي نكمل نعصر الليمون ديالي كامل. تقدروا تستعملوا يعني غير العصاره اليدويه، حتى هي ما كتاخذش وقت كتير. قلت لكم كتوجدوا يعني في واحد المره يعني كتنساوه مده، كتجي هكاك احسن في عوض ما كل مره الواحد يبقى يوجدو. صافي هنايا كيف ما كتشوفوا فراه الليمون كي قلت لكم ديال العصير يعني يكون فيه الماء بزاف. اما هذيك اللي كيكون قشره ديالو غليظه فهو اللي معروف انه كيصلح للترقاد. مهم كنعصروه مزيان. وإلا كنتو غادي طيبوه باش تستعملوه مع يعني الصابون ديال الماعن، يعني استعملوا حتى هذيك العظومه ديالو اللي كيكونوا باقيين. يعني ما تخليو حتى شي حاجه، كاع داكشي اللي كنتو غترميو يعني طيبوه مزيان وطحنوه من بعد ما كيبرد، وكتستعملوه كيف قلت لكم مع صابون الماعن. راه كيجي زوين وكيولي يعني الريحه ديالو غزاله في الماعن هكا وفي اليدين ديالكم. وصافي هنايا من بعد ما كملت العصير ديال الكميه ديالي كامله، غادي نجيب الاناء اللي وضعت فيه السكر وغادي نفرغ عليه هذيك العصير ديال الحامض. وغادي نبدا نحرك مزيان حتى كنحس بديك السكر هكا بدا كيدوب في العصير ديال الحامض. وكنغطيه ببلاستيك غذائي وكنوضعه في الثلاجه، فهو كيبقى 24 ساعه في الثلاجه. ولكن كل مره هكا تحلوا فيها يعني الثلاجه تبغيو تجبدوا شي حاجه فحركوه، لان ديك السكر كينزل لتحت. فكل مره هكا يعني تفكروه حركوه باش كينسجم ديك السكر مع الليمون.
صافي كتخليوه كي قلت لكم 24 ساعة، يعني مثلا وجدتوه مع 10 الصباح، لا غديه في 10 الصباح كيكون واجد معاكم، وان شاء الله تشربوه بالصحة والعافية. وما تنساوش تخليو لي لايك الا عجبكم هذا الفيديو، تشاركوه مع الاصدقاء ديالكم، وتشتركوا في القناة الا كنتو جدادين، فمرحبا بكم والف مرحبا. كذلك تخليو لي التعليقات ديالكم اللي كلها ايجابيه وكتفرحني بزاف، وكنشكركم كاملين على الدعم ديالكم. ودابا غادي ندير له البلاستيك غذائي باش قلت لكم غادي ندخلو ان شاء الله للثلاجه، وغادي نخليه يعني يوم كامل، وضروري تحركوه كل مره، يعني راه ما كياخذش منكم واحد الجهد كبير. صافي كتبقاو تحركوه ولا غدي كيكون واجد معاكم. وهذا هو مركز ديال الليمون ديالي من بعد ما خليته 24 ساعه. صافي كيف كتشوفوا كيجي خاتر، وحتى اللون ديالو كيتغير. دابا غادي ندوز باش غادي نصفيه. كنجيب شبكه اللي كيكونوا العيون ديالها يعني رقيقين بزاف باش ما كيدوز لينا والو. بالحق يعني الا بغيتو تحتفظوا حتى بالقشور ديالو مع العصير ماشي مشكل. المهم انا كيعجبني هكا يعني نصفيه باش كيجيني يعني ما فيه حتى شي تكتلات. صافي وغادي نبقى هكا شويه بشويه. صافي كنبقى نستمر هكا حتى كنسالي الكميه كامله، وكما كتشوفوا راه يعني كيجي ما شاء الله القوام ديالو زوين بزاف. كذلك الا بقاو لنا هكا ديك حبيبات ديال السكر حتى هما يعني كيتصفاو كيبقاو في الشبكه. صافي حتى ساليت كلشي. هنا يبقاو لي ديك القشور ديال الليمون اولا ديال الحامض، فكتخليوهم في واحد القريعه ديال الزاج وكديروهم في الثلاجه. كتستعملوهم في الحلويات ديالكم، في لي كيك، في مادلين، كيجيو رائعين، كيجيو منسمين بزاف مذاق ديال الليمون. وهذا هو المركز ديالي من بعد ما صفيته، كيجي زوين بزاف وخاتر ومنعش، يعني ان شاء الله تجربوه واكيد ما غاديش تشبعوا منه. والطريقه انكم كتجيبوا كاس ديال العنبه عادي، كتعمروه هكا بهذا المركز ديال الليمون، وصافي هذا المركز هذا كتضيفوا له يطرو ديال الماء، يعني كل كاس كتضيفوا له يطرو ديال الماء، وكيصبح عصير اللي واجد معاكم. كما انكم تقدروا تاخذوا خنيشات صغار وديروا لهم هكا كل كاس ديروا في ميكا، وكتبقى طريقه سهله وبسيطه. وهنايا كيف قلت لكم غادي ناخذ الكاس ديال العصير، وغادي نضيف له ديك كاس ديال الانبه ديال المركز ديال الحامض. عندي قرعه اللي فيها يطرو ديال الماء، وغادي نضيفو كامل في الكاس ديال العصير. الا بغيتو تقدروا تستعملوا الماء اللي كيكون بارد. صافي كنحرك غير واحد شي شويه، وكيصبح واجد معايا، وكنقدموا لكم بالصحه والراحه. وكنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، فكونوا متاكدين غادي يعجبكم ان شاء الله وغادي يروق الذوق ديالكم. فراه كيجي منعش بزاف بزاف وما غاديش تشبعوا منه ان شاء الله. كنقدموا لكم بالصحه والراحه، وكنتمنى ان شاء الله تدعموني بلي لايك وتبارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم والاحباب ديالكم. كنتسنى التعليقات ديالكم وكذلك الاقتراحات ديالكم. فان شاء الله الى فيديو قادم، خليتكم على الف خير والسلام عليكم.